السلام عليكم. يلا بينا نعمل وصفة جديدة. والوصفة بتاعتنا النهاردة بنستخدم فيها رغيفين من العيش السوري. وطبعا ممكن تستخدمي برضو رغيف، مفيش مشكلة. احنا هنا مستخدمين رغيفين، وهبتدي ابرمهم كده اسطواني زي ما انتم شايفين. وعلى فكرة للمعلومة، العيش ده عيش التموين بتاعنا يا جماعة. في عندنا هنا فرن بيعمل عيش بلدي، وفرن التاني بيعمل العيش اللي هو زي العيش السوري كده. ده بصراحة عيش التموين، بس يعني هو زي العيش السوري اللي احنا بنشتريه من السوق. هتقطعيه حلقات زي ما انت شايفاني عاملاه كده. العيش ده طبعا ناشف شوية هتلاقيه، لانه انا حطيته بقاله يومين 3 كده بصراحة في الفريزر. فعشان كده يعني ناشف شوية معايا. انت لو جايبة بقى العيش طازة هيديكي نتيجة حلوة. ولو ان كله في الاخر هياخد بقى الحاجات اللي هننقعها فيه هيطرى وبيبقى جميل جدا. ده الرغيف التاني بقطعه برضو بنفس الطريقة زي ما انتوا شايفين. انا بوريكي شكل الدايرة الاسطوانية اهي. ليه ما قطعناهوش زي الفتة كده؟ علشان انا عايزاه بالشكل ده عشان يديني يبقى مجروش كده، ما يبقاش العيش زي عيش الفتة. لا، احنا عايزينه كده مجروش، وبيدي طعم مختلف او شكل مختلف في الاكلة بتاعتك. خلاص خلصت الرغيفين، هحطهم على بعض. والرغيفين دول يا جماعة ممكن يقضي يعني 3 أفراد كبار. وممكن لو في عشوة طبعا وفي أطفال برضو بتاخدي يمشي. ولو عايزة تعملي رغيف واحد تبقى تاخدي بيضتين أو 3. لو وصلتي معايا المرحلة دي يا ريت لايك كده حلو منك، وفعلي زر الجرس. ولو أول مرة تشوفينا اشتركي في القناة عشان تشوفي كل جديد. احنا هنا هنستخدم 5 بيضات. وزي ما انتوا عارفين البيض دايما لو كنا في الصيف بنعمل له اختبار علشان طبعا ما يطلعش بايظ حاجة ويبوظ لك كل المجموعة. فانا هنا بستخدمه عادي، لانه هو اولا احنا في الشتاء بقى كده، والبيض عارفة ان هو طازة يعني، فبكسر وانا مطمنة خالص. ولو انتي طبعا عندك اناء اكبر شويه يا ريت، عشان انا بصراحه بعد ما حطيتهم اكتشفت ان انا مزنوقه جدا في يعني الاناء بقى ضيق على ال5 بيضات. فلو عملتي في اناء اوسع هيديكي راحه اكتر في الشغل. انا هنا حطيت ال5 بيضة اهوت، وهبتدي ابقى اقلب بقى ونربهم زي ما بنقول كده. انا في الاول ربيت بصراحة بالمعلقة. بس طبعا الفلفل يا جماعة، الفلفل لازم يتحط مع البيض علشان يشيل اي زفارة او حاجة. دايما نحط على البيض فلفل على طول. برب البيض، وطبعا العملية بالنسبة لي كده مش عشان نتيجة حلوة. المعلقة مش واصلة الجزء اللي تحت قوي ومش بترد زي ما انا عايزة. فجبت مضرب البيض، وطبعا كنت حذرة جدا لان الاناء صغير. بالمرحلة بعد كده هنجيب بقى العيش بتاعنا اللي كنا قطعناه، وهنشوف بقى هنعمل فيه ايه. هنجيب بقى البيض اللي احنا ربيناه، وهنحط نص الكمية على البيض على العيش بتاعك، ونسيب بقى الكمية التانية عشان هنحتاجها في حاجة تانية. هنمسك بقى العيش بتاعنا ونقلب كويس جدا، لا نتأكد ان كل العيش اتشرب بكمية البيض اللي احنا حطيناها. قلبي كويس جدا وافضلي شوفي كده تحت فوق. المهم انا طبعا واضح البيض اهو موجود، بس بعد شوية هو هيشرب البيض وهيدوب فيه، يعني هيطرى العيش. و احنا هنا مستخدمينه عشان يبقى حلقة ربط بين جزيئات العيش كلها، وفي نفس الوقت الطعم والقيمة الغذائية. بعد كده هنجيب اللبن اللي احنا عايزين نحطه بقى على الخليط بتاعنا. انا هنا هستخدم 3/4 كوباية لبن كده، مش لازم يبقى سخن ولا حاجة. لا، هتاخديه كوباية اللبن عادية 3/4 كوباية. وهبتدي احط عليه كمية العيش دي نص الكمية، او نص كوباية اللبن. هو 3/4 طبعا، انا هحط نص الكمية يعني.
ده دلوقتي اللبن اهو، حطيت نص الكميه وهسيبها برضو على جنب. هستخدمها في حاجه تانية. قلبي بقى كويس جدا وتأكدي انه كله خلاص، العيش كله اختلط تماما مع اللبن. وطبعا دوت هيخليكي هيخلي اللبن هيخلي الكمية قصدي تبقى طرية، وفي نفس الوقت هيديكي قيمة غذائية عالية وطعمه مختلف تماما. انا هنا كده طبعا يا جماعة هاخد كمية اللبن الباقية على كمية البيض الباقية وهقلبهم وهسيبهم على جنب. طبعا انت شايفة ان احنا في الوصفة بتاعتنا لا استخدمنا دقيق ولا خميرة ولا وجع القلب ده كله، ولا استناه يخمر ولا اي حاجة. الاكلة بتاعتي هتخلص يعني نص ساعة عجن وتقطيع وحاجات وخلاص. انا القارب بتاعي اهوت اللي انا هشتغل بيه. اي حاجة عندك، صاج، قارب، يعني زي ما تحبي. بدهن الجوانب بالسمنة، او انا هنا مستخدمة الزبدة السايحة عشان يديني طعم حلو كمان. وهبتدي اخد العيش بقى بعد ما انا جهزت كل ده. العيش بيكون يعني بدأ بقى يشرب اللبن على البيض على كله بقى. ابتدي بقى افرده يا جماعة، مش اعجنه، فرديه كده بشويش. لان انا عايزه قلنا التجريشه دي اللي موجوده في العيش تفضل معايا بالطعم بتاعها والشكل اللي هيبقى موجود عليه العيش. ففرقي بقى العيش في كل حته زي ما انت شايفه كده، ما تسيبيش مكان فاضي. وما تكبسيش يعني بالمعلقه. شوفي انا بعمل خفيف قوي، يعني يا دوب انا عايزاها تترص كده جنب بعضها. لو حته فاضيه زق كده فيها شويه العيش بحسه ان كله يبقى مكسي بالعيش. القاعده بتاعت الصينيه كلها بقت بالعيش اللي احنا كنا جهزناه. زي ما انت شايفه خلاص خلصنا كل الفرد بتاعنا. نبتدي بقى الخطوه اللي بعدها. دي الجبنه الموتزاريلا، هبتدي ارش جبنه موتزاريلا على الوش عشان برضو انا عايزاها تدي المطه والطعم وكده. بس طبعا هو كل غالبا الحاجات دي والبيتزا والكلام ده بتستخدم فيها الجبنه الموتزاريلا. هنا بقى الوصفه بقى الهايله المفيده جدا للكبار والصغار. جزر مبشور، فلفل اخضر مبشور مقطع طبعا، يعني جبنه رومي، زيتون خلياه ومتقطع، طماطمايه طماطمتين، هنا دول 2 حبه طماطم استخدمتهم. ودي جزرايه كبيره بشرتها على المبشره عادي. وزي ما انت شايفه فرشت الاول الطماطم، بعدين حطيت الجزر، بعدين هحط الفلفل. وشوفي المنظر والعينين بتبص على الالوان كده، حاجه بصراحه من الاخر كده تفتح النفس. وفي نفس الوقت هي القيمه الغذائيه اللي انا عايزه اكلها لاولادي اللي بيهربوا من تاكل فلفل او الطماطم او الحاجات دي، كلهم بيقعدوا يهربوا من الاكل ده. انا هنا بحطها لهم في وجبه غذائيه متكامله. ممكن تحطها لهم في اللانش بوكس في المدرسة في الحضانة، أي حاجة. وفي نفس الوقت هي زي ما قلت تمشي فطار غدا عشاء. أنا خلاص وزعت الجبنة الرومي. احنا اخدين جبنة رومي وجزر مبشور وفلفل أخضر مبشور، وعندك الزيتون سواء أخضر أو أسود يمشي برضو. كل ده حطيته مع بعضه زي ما انت شايفة المنظر روعة. والخطوه اللي بعدها ان انا هجيب بقى الجبنه الموتزاريلا، ابتدي بقى ارشها على الوش. وزي ما قلنا كل ما كترتي طبعا الجبنه بتديكي المطه الكبيره اللي بنشوفها كده مع الاكلات الجميله الحلوه دي. خلصت كده العمليه دي. ادي البيض اللي كنا سبناه هو واللبن، ابتدي ارشه على السطح علشان اعمل عمليه المزج دي الاخيره. وزي ما انت شايفه ابتدي وزعيه كده وخبطي بحيث انه ينتشر كله في بقيه الاناء اللي احنا او الصينيه بتاعتك كله يبقى مشى فيه المجموعه دي. اخد بقى البيض واللبن وكل الهيصه دي وعلى الفرن. هنحط اول رف تحت. بعد شويه هبتدي ارفعها في الرف اللي في النص وابتدي افتح الشوايه. هقفل طبعا تحت وافتح الشوايه فوق، يبقى في النص علشان ما يتحرقش، عشان انا عايزاها واخده التلميعه والجبنه الموتزاريلا تسيح، مش اكتر من كده. مش عايزاها تتحمر، انا عايزاها تسيح. وفي نفس الوقت تبقى كلها تندمج مع بعض. خلاص طلعتها اهي. هبتدي اقطعها بالطريقه اللي تعجبك.
انا هنا قطعتها مربعات كده، وكده يلا بقى ايه كده جاهزة على الاكل. الله الله الله، احلى بقى نقول بيتزا، احلى بيتزا بالعيش، تحفة روعة، هتاكلي منها وصوابعك وراها. شوفي الشوكة طعمة طعمة جدا. ودايما كده نعمل مع بعض الاكلات البسيطة السريعة اللي تنفع ولادنا وتنفع وقتنا السريع. لو انت حتى راجعة من الشغل وما عندكيش وقت وعايزة تعملي اكلة سريعة للولاد، ممكن تبقى غدا مفيد جدا. بالهنا والشفا.